السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في القناة ديالنا Développeur Shop. كيف كنا قلنا غادي نشوفوا les collections، فغادي نشوفوا التتمة ديالهم. غادي نشوفوا اليوم les dictionary مع ArrayList. غنبداو بال dictionary. ال dictionary هي واحد la collection كتسمح لنا باش نديرو مثلا كيف ال dictionnaire، كتكون عندنا واحد الكلمة مفتاح وكيكون عندنا واحد texte، الشرح ديالها ولا التعريف ديالها ولا اي حاجة كانت. المهم عندنا واحد الكلمة مفتاح وقدامها شي حاجة خاصة عليها. باش كنديكلاريوها كنديرو dictionary، كنعطيو كيف قلنا عندنا deux types، مثلا نديرو int مع string، نعطيو له ال nom ديال ال dictionary ديالنا، نديرو new dictionary int string. هنا كيف درنا int، ممكن نديرو char، ممكن نديرو string، ممكن نديرو float، ممكن نديرو double. double هو float ولكن عنده واحد l'espace de mémoire كبير عليه. ممكن نديرو decimal. المهم اي حاجة ممكن نديروها هنا وحتى هنا. المهم على حساب كيف بغينا نخدمو حنا هاد ال dictionary. باش كان اجيتيو لها كنديرو d هو le nom ديالها، d point add، وكان اجيتيو لها داكشي اللي بغينا. مثلا نديرو 1 virgule، حيت غنديرو développeur، القناة ديالنا Développeur Shop. علاش درنا هنا واحد وهنا Développeur Shop؟ واحد هنا عندنا entier، وهنا ديكلارينا واحد، هنا عندنا entier وهنا ديكلارينا entier في ال key ديالها، يعني في الرمز هذاك الاول ديالها، وهنا ديكلارينا string، يعني هنا خصنا ندخلو شي string. اجوتيو لها حاجة اخرى، نديرو d point add، نديرو مثلا 2 virgule TD. هكا كنديرو حتى نعمرو la dictionnaire ديالنا. باش كنافيشيو منها كنديرو for each var، نعطيو واحد le nom، نديرو v in d dictionnaire ديالنا، كنديرو console.WriteLine وكنديرو v اللي هو هاد v هادي ديال فار. علاش درنا هنا فار وما درناش entier ولا string ولا؟ لحقاش هنا عندنا int مع string. الا درنا string كيف غنديرو نافيشيو هاد ال int هذا؟ الا درنا int كي غنديرو نافيشيو؟ ومثلا حتى الا كان عندنا string string، كي غادي يعرف بان هذا اللي بغينا نافيشيو ولا هذا؟ يعني كنديرو فار، يعني اي variable حتى لهنا، وغادي نعرفو كيف غنديرو. كنديرو v point، ها هي key، كيف قلنا ال key هو هذا كلمة المفتاح ديال اي dictionnaire. كيف كتعرفوا اي dictionnaire كيف كان حتى في الحياة اليومية ديالنا كيكون عندنا واحد dictionnaire، كتكون عندنا واحد الرمز ولا سمية ولا اي حاجة، عاد قدامو التعريف ديالو، يعني هي هادي v point key. نديرو plus باش نافيشيو داك الاخر، ونديرو v point value، la valeur ديالنا، نفرقو بيناتهم ب espace. هيا نيكزيكوتيو ونشوفو، ولكن قبل غادي نكومونطيو هادشي اللي كنا درناه في الحلقة الفايتة على les listes ونافيشيو دابا نشوف. ها هي كيف كتلاحظوا واحد Développeur Sharp، جوج TD. ها هي واحد Développeur Sharp، جوج TD. دابا غندوزو la collection الجوجة اللي هي ArrayList. غنكومونطيو هادي غندوزو ArrayList، ولكن المشكلة ArrayList ماشي هي مشكلة على زعما اللي خصكم تردو معاها البال. باش كتقرا لنا خصنا ندوزو لهنا ونزيدو واحد using system.collection باش كتقرا لنا، باش يمكننا نديكلاريوها ولا نخدمو عليها. هاد كنديرو هنا ArrayList، ها هي تشوفو ArrayList، نسميوها مثلا al égal new، اسمه égal new ArrayList. كيف لاحظتوا هنا ما عطينا لا ال type ديالها لا والو، يعني ما عطينا لا entier لا float لا string لا char لا حتى حاجة. علاش؟ حيت هي اي حاجة عمرناها بها كتقبلها. ممكن نديرو فيها entier، ممكن نديرو فيها string في نفس الوقت، في نفس ArrayList ديالنا ممكن نديرو فيها اي variable بهاد المعنى هذا، اي variable يعني objet. مازال غادي نفهمو شكون هما les objets حيت غندخلو ال PO. ممكن نديرو فيها entier، float، اي حاجة. غنشوفو دابا نديرو al باش ناجوتيو لها يعني le nom ديالها، add point add، وناجوتيو لها مثلا هنا entier. ها هي قبلاتها. al point add، اجوتيو لها float مثلا 10.2. مثلا نديرو al point add، ناجوتيو لها caractère. ال caractère ديما كيكون بين هاد les sample codes. ناجوتيو لها مثلا a. al point add، ناجوتيو لها string. les strings ديما كيكونوا بين هادو كيف كتعرف. ناجوتيو لها مثلا développeur sharp، القناة ديالنا. غنجيو دابا l'affichage ديالها. l'affichage كنديرو for each، حتى هي كنديرو var v. ماشي بالضرورة دير v، ممكن دير n، x، المهم اي اسم عطيتو راه غادي يدوز. حنا كنديرو var v حيت var زعما الحرف ديالها هو v وصافي. نديرو x كاع مثلا in al، يعني واحد ال variable اللي سميتها x من هاد ال array list ديالنا هادي اللي ديكلارينا هنا. علاش درنا حتى هنا فار؟ حيت ما كنعرفوش ال variable ديالها، يعني كتبقى بصيغه عامه variable، ما هي entier، ما عارفينها لا هي entier لا هي float لا هي chaîne caractères لا هي اي حاجه، حتى l'affichage هي تعرفها automatiquement. نديرو console.writeLine ونديرو x ديالنا، نافيشيو ونشوفو. هاهي كيف كتلاحظوا 1، 10.2، a، développeur sharp. هادو هما هاد ربعة les collections اللي شفنا في هاد جوج حلقات هادو، les tableaux مع les listes مع array list مع dictionary، هما اغلب les collections اللي كيتستعملوا بزاف في ال POO، حتى في les examens، في التمارين. ولكن كاينين collections اخرين، اللي بغى يعرفهم ولا اللي عنده فيهم شي مشكل، لا واجه شي اشكال، لا عنده شي تمرين ما عرفش يحلو، يتفضل ويزورنا في ال page ديالنا في الفيسبوك اللي غادي تظهر في التالي ديال الفيديو، ويعطي الاشكال ديالو في message ولا في شي commentaire ولا شي حاجه، وان شاء الله غادي نجاوبوه. والى حلقه مقبله ان شاء الله، وشكرا لكم.